مشاهدينا بحلقه جديده من برنامج 100% سيرف. حلقه اليوم كنتواجدوا بسيرف كامب مهديه موروكو، غادي يستضيفنا لو شامبيون ماروكان ياسين الرمداني اللي غادي يفسر لنا لي مانوفر دو بروفيسيونيل دو سيرف. خليكم معنا ما تمشيو فين. شاطئ المهدية من أجمل الشواطئ المغربية، كيتوفر على رمال ذهبية ومياه صافية وكيستقطب عدد كبير من السياح. كتواجد به ليكول مهدية سيرف مروكو واللي كتوفر على جميع مستلزمات السيرف وكتستقبل عشاق هذه الرياضة من جميع أنحاء العالم. عمري بومديان هو مؤسس مهدية سيرف مروكو، غادي يحدد لنا التخصص ديال هاد ليكول. الاختصاص ديال السيرف كامب مهدية موروكو لا بليبار ديال طون كنعلموا بزاف لي ديبيتون، سيتادير الناس اللي كيبداو زيرو. كيفاش قلت قبيله كنعلمهم كيفاش كيختاروا الماتيريال ديالهم، كيفاش كيوليو يسيرفيو اون توت سيكوريتي. أثناء التواجد ديالنا تلاقينا أحد هواة رياضة السيرف اللي كيجي من ألمانيا كل سنة خصيصا لمهدية سيرف موروكو. Je m'appelle Lucas et je surfe depuis 1 an et demi. Je suis venu au Maroc pour progresser. Je suis venu ici au Media Surf Camp à Media Plage pour progresser en surf. On surfe le matin, après on va se promener à Media sur la plage et l'après-midi on rentre à l'eau pour surfer une deuxième fois. كيتوجه الآن بطل العالم ياسين الرمداني مع بومديان باش يديروا التدريب ديالهم المعتادة. وعند وصولهم لشاطئ مهدية تلاقاو صدفة بأنس حدار بطل العالم في رياضة البودي بورد واللي كنوعدوكم نخصوا لها حلقة خاصة. قبل ما نشوفوا تدريب المحترفين، لي مونيتور ديال ليكول سيرف مهدية موروكو كتعطي عناية خاصة للهواة المبتدئين. Mon nom est Sophie, je viens du Canada. Je suis venue à Media Surf Camp pour apprendre les techniques de base de surf. Moi, je suis débutante. Je viens ici régulièrement à l'école de surf parce que je trouve que l'ambiance, elle est vraiment méga. Les coachs, ils sont super professionnels. J'apprends les techniques de base à tous les jours. J'aimerais vraiment devenir professionnelle avec le temps. المحترفين عندهم تدريب خاصة كيقوموا بها قبل ما يدخلوا البحر، والنموذج بطلي العالم ياسين وأنس، هذا الأخير اللي غيفسر لنا الفرق ما بين السيرف والبودي بورد. السيرف هي رياضة كيمارسوها بواحد لابلونش اللي هي طويلة وكيوقفوا عليها وكيمارسوا عليها، كيطبقوا عليها دي مانوفر في المواج. بالنسبه للبودي بورد فهي كيمارسوا بها على واحد لابلونش اللي هي قصيره وكنعسوا فوقها في الكور ديالنا وكنديروا بها حتى هما واحد لي مانوفر مي بلو ايريان اللي كيكونوا في السماء بزاف. فبالنسبه للبودي بورد كنحتاجوا الماتيريال اللي كنحتاجوه فهو اون بلونش ديال البودي بورد اللي كتكون ما بين لا طاي ديال 38 حتى ل 43 على حسب لي طاي ديال الطول ديال الواحد اللي كيمارس بها. كنحتاجوا لي بان اللي كنديروهم في رجلينا باش نقدروا باش تساعدنا على نراميو بسرعه اكبر ونشدوا المواج بسهوله. لا كومبينيزون اللي كنحتاجوها لا في السيرف ولا في البودي بورد كتحمينا من البرد سواء في الفصل ديال الصيف سواء في الفصل ديال الشتاء. ونستمتعوا الان بلي ديمونستراسيون ديال كل من السيرف والبودي بورد.
معكم ياسين رمضاني مدينة الرباط لاج 26 وكنمارس الرياضة من 2000 ولي كومبيت اللي لعبت ديجا كان شامبيون ماروك كادي و سينيور ولي ريزولتا اللي درت انترناسيونال 3 شامبيون دوروب جونيور و 5 شامبيون دي موند جونيور. surfeurs il y a un niveau moyen ou باغي يوصلوا لواحد النيفو لي بروفيسيونيل ولا ان بون نيفو. دونك لو بليز امبورطون في السيرف هو الانسان ملي يكون كيتعلم خصو يتعلم ديجا لو فلو شنو من ديماري في لافاغ خصو يديماري يطلع الفوق ويهبط لتحت بور بروند لا فيتاس. ابري دوزيام ايتاب توجور خصك دير البوتوم تيرن مزيان. البوتوم تيرن سافو تهبط لتحت بالموجه باش كتطلع تو بريبار بور لا مانوفر. دونك لا مانوفر الاولى خصك الانسان يتعلمها هو الكوت باك. كوت باك علاش؟ كوت باك هو اللي كيعلمك لي زير كيعلمك لي رولر تيل سلايد. دونك كوت باك هو كدير بوتوم كتطلع الفوق كتجر لا بلونش كامله ولو كوريو كتجي هنايا. داكور. دوزيام مانوفر فلوتور علاش؟ فلوتور ملي كتطلع فوق لا موس باش كديباسي باش اترابي دوزيام سيكسيون باش بعد المرات حتى دات عليك موجه يمكن لك تطلع فلوتور ودير فيه فوق لا موس هكا وتهبط. التروازيام مانوفر لي تري امبورطون هو دير ريانتري. ريانتري ملي كتكون جاي عندك انت غادي في لا دروات وجاي عندك ان غوش كتضرب ريانتري فوق. علاش؟ حيت ريانتري ابخي ريانتري يمكن لك تتعلم ديزير. رياضة السيرف كتعتمد على لي سبونسور اللي كيدعموا لي سيرفور في مسارهم الرياضي. لما بديت لي كومبيت في لوروب يافي كو دي سبونسور في لي étrangers اللي عاونوني، ما عاونونيش دي سبونسور لوكال ابار لا فيدراسيون عاونونا داونا دي كومبيت باغ ايكيب. وكيبقى وضع لي ستيكرز دي سبونسور على لي بلانش دي سيرفور سبونسوريزي ضروري وامر مهم. مشاهدينا حلقتنا ديال اليوم سالات، نتمنى تكون نالت اعجابكم. نتلاقاو المره الجايه في حلقه جديده وما تنساوش 100% صرف.